اكو نسوان داخل البيت زلمة تتناطح ويا الرجال حكاية بحكاية، تطلع للشارع تصير انثى. خلل. اكو زلم داخل البيت زلمة لازم ابنه كاف خراجدي، لازم مرته كاف خراجدي، لازم ذاك ضاربه، لازم هذا عايط عليه، يطلع للشارع يصير انثى، يكفخون بيه مكفخه. اكو لو ماكو؟ هذا خلل بالتوازن لو لا؟ شوف.